Finish. لا هذه مليحة. سكت. السلام عليكم كاع الناس، احبيبي دولا. اليوم حبيت ن lancer message كاع للناس، les personnes soit اللي يجيو يديروا les bivouacs ولا يديروا les randonnées. للناس اللي راهي تجي ودير des raccourcis، les raccourcis راك تنفذ روحك اكثر من اللي تنفع روحك، parce que كاين طريق من ثلاثة حتى لطمقوط يعيطوا له الطريق تاع الزايله ولا طريق قديم تاع لاله خديجة واسع، لو كان تبعو jusqu'à la fin تربح صحتك. كاين واحد les verdures شابين، واحد كاين واحد الشجر شابين، وكاين واحد les images، كاين واحد البلايص مع les rochers شابين. par contre كي تروح directement دير les raccourcis ضر روحك، soit tibia ولا الركاب تاعك، au même temps يروح عليك بزاف صوالح. bonnes images. انا واش نوصي y compris les guides اللي راهم يجيبوا juste l'objectif تاعو يلحق الناس directement طابور، ما عندوش un intérêt باش يشوف la verdure تاع الناس، parce que على بالك تمقوط ال parc national عنده بزاف بلايص شابين روعه. البلاصة اللي راني فيها هنا لو كان يجيو كاع الناس لهنا والله ما يروحوا منه، قادرين يديروا bivouac هنا، قادر يقعدوا واحد 3 ايام 4 ايام. انا ال message اللي نلحقوه يا جماعة الخير، ما جيش ندير جيت نعرف بروحي لا، ولكن صحتك هي اولى. كي يجي من طرف الدنيا لهنا انا ماذا بيا يشوف البلايص الشابين، ماشي l'objectif تاعو يلحق الطامقوط راهي ما عندها لا شجر لا والو. alors ان شاء الله تبارطاجيو كاع la vidéo هذه باش كاع الناس تشوفوها. مادام مازال عندنا باش نديرو la restauration تاع الطريق القديمة اللي تدي لاله خديجة ان شاء الله كاع الناس تجي ونديرو volontariat باش نعاودو نحيوها، وان شاء الله يا رب العالمين نكونوا قدها. حبيبي دولا بارك الله فيك.